السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. النهاردة الجزء الثاني من الشال أو المفرش لو حابين. المفرش القلوب بالقمر ده احنا عملنا الشال دوت بطريقة غرز العنكبوت، وبدلنا غرز العنكبوت اللي من جوه بالقلب. بصوا الطريقة الجديدة دي شكلها جميل جدا. ده بالطول كده، وانا كنت فرشها بالعرض. كنا عاملين غرزة العنكبوت في النص، وكان طلع ترند حلو قوي، وناس كتيرة جدا استفادت منه وعملت منه فيديوهات كتير انا شايفة على النت. بصراحة الغرزة حلوة قوي. النوبادي بقى ان شاء الله تعملوا ترند وتعملوا منه فيديوهات حلوة قوي. بصوا الغرزة جميلة جدا، غرزة الوحدة بتاعتنا مع في النص في قلب. تمام. بنعملها خطوه خطوه بالتفصيل، معلش هي هتطول معانا شويه في الفيديو. نزلته انا وان شاء الله يعني حملته، وان شاء الله نزلكم قريب. هنكمل دلوقتي. انا لو حابه المفرش ده، طبعا لو عايزه تعمليه كبير فانتي بتزودي زي ما قلنا في الفيديو اللي فات، بتزودي عدد الوحدات الاولانيه. تمام. احنا عملناها تقريبا كان 56 غرزه سلسله، فبتضاعفي 56 بس بتخلي كام غرزة؟ بتخليهم في الآخر 1 2 وهنا 3 5، وهنا 1 2 3 5 و3 8. بتخلي 8 غرز من ال56، 8 غرز جوه ال56. يعني مش بتعملي 56 ناقص 8، بتضاعفي ال56 ناقص 8 دول. يعني كام هيبقوا؟ 50 نشيل منهم 48. 48 غرزة السلسلة، وفي آخر مجموعة الغرز اللي انت عايزة تعمليهم، يعني عايزة تعملي المقاس اللي انت عايزاه، بتعمليه في الآخر وبتضيفي التمانية الأخرانيين. تمام. بحيث ان انت عندك 17 وحدة. ولو عايزة تزودي زيادة، يعني الوحدة بتاعتنا دي بتعمل مثلا كام وحدة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، 9 وحدات. كل وحدة تحسبيها عدد السلاسل بتاعتها وتزودي مثلا وحدة تاني او كده، براحتك. تمام. وعلى فكرة احنا بنشتغل على السلاسل، فانت ممكن تعملي غرزة لازم تكون مش بنشتغل على السلاسل، احنا بنشتغل على الوحدات. خلي بالنا مهم قوي ان انت تعملي عدد وحدات مظبوط. تمام. فانت بالنسبه لك الفكره هتبقى بدري، هتعرفي لو كانت مظبوطه ولا لا معاكي. يعني لو ما اتظبطش معاكي العدد، فانت بتفكيها في المرحله التانية، مش بتطلعي بعيد. يعني لا، هتفكيها قريب لو انت احترتي فيها وما عرفتيش تعمليها، او باظت منك لاي سبب من الاسباب. تمام. المهم ان عدد الوحدات 17، ولو عايزه تزودي بتزودي، بتشيلي الوحده الاخرانيه بتتشال معاكي اللي هي الثمان غرز قلتلك، وتعملي ال 16. ولو عايزه بتزودي بعد كده، وبعدين تعملي الوحده الاخرانيه. تمام. دلوقتي بقى لو حابين نعمل الشال ده مثلا مثلث. تمام. يعني عايزه اعمل له ركن كده، وعايزاه مثلا مثلث ليه بوزه شويه، وبرده في غرزه القلب. او عايزاه اعمله رانر. الرانر المفرش اللي هو بيبقى صغير للسفرة في النص. تمام. ممكن يبقى بالشكل ده مستطيل، وممكن يبقى ليه زي مثلث في النص. فانا النهارده هعمل لك ازاي تعمليه مثلث في الاخر. تمام. الجزء دوت عشان المثلث بتاعنا. باجي هنا اعمل اللي بطلع بس 5. هعمل الدور بتاع 2 3 4 5. هعمل الدور بس بتاع الوحدات. تمام. هعمل دور الوحدات وهرجع لكم تاني، بحيث ان انا هعمل دور كامل للوحدات. تمام. بالشكل ده هكمل الدور ده كده وارجع لكم. فلو انتي عايزة تعملي المثلث، فاحنا بنيجي في الاخر هنا، احنا بنيجي في الغرزة دي. عملت انا غرزة سلسلة واحدة، وبعدين باجي على في هنا 3 غرزتين في النص، فانا بشتغل غرزة منزلقة 1 2 غرزة منزلقة 3 غرزة منزلقة اهي. تمام.
العمود دوت بعمل بطلع 1 2 3 4 5 وباجي اخد الخيط وبدخل على العمود ده واعمل عمود سلسلة، عمود لفة 2 3 وحدات كده من سلسلة، 4 وحدات من سلسلة، 5 وحدات مفرغة، سلسلة، 7 نعدهم 1 2 3 4 5 6 7. باجي هنا وبعمل غرزة عمود في الفراغ اللي في النص، تمام. وهنا بعمل عمود كده، بعمل بداية الغرزة الايه القلب اللي في النص دي بدايتها. بعمل 1 2 سلسلة عمود لغاية الآخر، تمام. بكمل 2 سلسلة عمود للآخر الآخر. أنا وصلت هنا أهو، بصوا عملتهم وفاضل هنا دي الأخرانية 1 2 وجيت هنا عملت العمود. طبعا الأخرانية أنا مش بعمله عشان أنا بعمل تناقص في الإيه في الجناب دي، تمام. بطلع سلسلة كده وبلف الشغل وبدخل بمنزلقة في التلات 3 منزلقة. دي 1 2 وهنا في العمود هنا بعمل 1 3، تمام. بطلع 1 2 3 4 5 باخد الخيط وبعمل العمود ده واشتغل، تمام. سلسلة سلسلة عمود، باجي من سلسلة عمود، باجي في النص هنا قبل ال4 وبعمل 4 عمود قبليها، تمام. كده 2 كده 3 كده 4، تمام. بعدين 2 سلسلة وباجي هنا بعمل 4 الناحية التانية، 2 3 2 سلسلة عمود لغاية الآخر، تمام. لأن أنا بعملها 1 بس في النص، 2 سلسلة عمود لغاية الآخر، تمام. باجي في الآخر هنا وبلف الشغل بالشكل ده. بصوا أنا عملت هنا اهي سبت 1 وهنا سبت 1 اهي، بلف الشغل كده، باجي بعمل منزلقة هنا بالشكل ده، تمام. 1 تانية غرزة لورا وفي العمود 1 وبطلع 1 2 3 4 5 واخد الخيط وبدخل هنا بعمل عمود، بدخل بعمل 2 سلسلة عمود بالشكل ده، 2 سلسلة وعمود هنا، تمام. وبعدين باجي هنا قبل ال4 دول بعمل ال4 بتوعي، تمام. 1
كده 2 في النص يبقوا 3 والرابع هنا. تمام. بطلع 1 2 3 سلاسل، وباجي في النص هنا في السلسلتين وبعمل 3 عمود بلفة، وانا باخد العمود ده على 3 مرات مش على مرتين. تمام. بعمل الأربعة الناحية دي. تمام. سلسلة وبشتغل عمود، 2 سلسلة، عمود لغاية الآخر. تمام. هرجع لكم لما أخلص الآخر أهي السطر بتاعي. تمام. كده خلصت أنا كده السطر بتاعي، جيت للآخر هنا وبلفه بالشغل بتاعي. تمام أهو. بطلع بمنزلقة في الجزء ده بالشكل ده. هنا 1 3 4 5، وباخد الخيط وبدخل في الغرزة وبعمل في الأربعة هنا اللي قبليهم، بعمل اللي قبل الأربعة بعمل 4 بالشكل ده. بعدين 1 2 3 بدخل على ال3 سلاسل دول، والتلاتة دول بعملهم 7 غرز، فبدخل في أول غرزة عمود وبعمل فيها 3 عمود، 1 2 3 عمود بلفة. بعدين الغرزة اللي في النص بعمل فيها عمود 1، والغرزة الأخرانية بدخل فيها بعمل فيها 3 عمود بلفة. تمام. والعمود زي ما قلنا بعمله على 3 مرات كده 3. تمام. 1 2 3 بدخل على العمود الأخراني بالشكل ده وبعمل عمود وبعمل ال3 اللي وراه، 2 في النص بالشكل ده وواحد في العمود الأساسي بتاعي. سلسلة وعمود. تمام. دي الشكل بتاعي. بصوا ترتيب الغرز ماشي ازاي، الترتيب بتاعي طبعا عشان بس ماسكة ايدي فهو بيتحول من شمال اهي. كده انا بقى بطلع بالترتيب ده الغرزة بتاعتي. فاضل الخطوات بتاعتي انا هكملها. هنبدأ مع بعض وبلف الشغل، بعمل السطر الجديد منزلقة في السلسلة التانية دي اللي هنا وراها، وبعدين في السلسلة اللي وراها منزلقة، وفي غرزة العمود هنا بعمل منزلقة وبطلع 1 2 3 وبشتغل فوق العمود، لأن برضو بشتغل سوري بشتغل 3 4 5 وبعمل عمود هنا عشان هشتغل أنا من جوه. هشتغل أنا في الجزء دوت اللي هيبقى فيه زيادة، هشتغله من جوه الغرز بتاعتي من جوه. بطلع 1 2 3 واشتغل فوق العواميد، فوق كل عمود عمود. تمام.
رابع، بعدين 1 2 3 باخد الخيط وبشتغل الزيادة بتاعتي. أول عمود بعمل فيه عمودين، 2 عمود. تمام. العمود اللي وراه بعمل فيه عمود 1، العمود اللي وراهم بعمل فيه 2 عمود في نفس المكان، والعمود اللي وراه بعمل عمود 1، العمود اللي وراه بعمل 2 عمود. ترتيب 2 1 2 1. تمام. دور عليه 2، بعمل 2 في نفس المكان، عمود هنا، وفي الآخر هنا بعمل زي ما بدأت 2 عمود، 1. يبقى أنا بعمل 11 عمود، بعمل 3 سلاسل، باجي هنا في الغرزة بتاعتي وبعمل عمود 4 عمود. تمام. زي ما بدأت الجزء ده بعمله كده، وبعدين بطلع بلف الشغل بالشكل ده، وباجي هنا وبعمل منزلقة في الأجزاء دي بتاعة العواميد. تمام كده. بس لحظة، بعمل غرزة، باجي أول عمود بدخل فيه وأعمل منزلقة، بعد كده عشان يبقوا 4، 3 4، بطلع 1 2 3 وباخد الشغل وبدخل هنا، بعمل عمود 2 عمود والرابع كده 4 عمود، بطلع 1 2 3 وباخد الخيط وإيه بشتغل وأجمع العواميد دي مع بعض. تمام. 1 2 3 4 5، بقفلهم بمنزلقة، وبعدين 1 2 3 بسيب غرزة هنا العمود وأدخل في اللي وراها وأجمع ال5 عواميد دول. تمام. وبشتغل هنا في السلاسل زي هنا، عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود كده. تمام. التناقص بتاعي واخدين بالنا. هنبدأ دلوقتي نلف الشغل بتاعنا وهنشتغل على الغرزة الجديدة والسطر الجديد. فبناخد الخيط وبشتغل غرزة رقم 2 دي، ماشي، غرزة بالشكل ده، وبدخل في أول غرزة عمود وبعمل منزلقة بالشكل بحيث يبقى معايا 4 منزلقة، والوحدات بتاعت العواميد تبقى مظبوطة كده، 2 3 4. تمام. بطلع عمود 1 2 3 وباخد الشغل هنا العمود وبدخل فيه السلاسل وأعمل 3 زيادة عشان يبقوا 4 عمود. تمام. بطلع 3 سلسلة 1
2 3 غرزة حشو هنا. تمام. 1 2 3 سلسلة اهي، و3 سلاسل، ودخلنا الناحية التانية في السلاسل وعملنا 3 عمود في السلسلة، وفي العمود الأولاني هنا عملنا عمود بلفة. تمام. سلسلة ولفينا الشغل، ودخلنا في أول عمود وعملنا منزلقة، وبعدين العمود التاني والعمود التالت والعمود الرابع، وطلعنا 1 2 3 ودخلنا هنا وعملنا 3 عمود في السلاسل. تمام. 3 سلسلة، والناحية التانية عملنا برضو 3 عمود في السلاسل بالشكل ده، وعمود في العمود الأولاني. تمام. ادي كده تقريبا كملت. ادي شكلها قبل ما يتنقل السطر التاني بالشكل ده. طبعا انا بس ايدي اهي. ادي الشكل بتاعي. تمام. ولما بحب اعمله مثلث فيه تناقص بالشكل ده، باجي بعمل برضو الجزء الاخراني وبعمل سلسلة وبلف الشغل، وباجي بعمل منزلقة في العمود الاول عشان ابقى موضحة ال4 عواميد، والعمود التاني والعمود التالت والعمود الرابع، وبعدين بطلع 1 2 3 وبعمل في السلسلتين هنا عمود بلفة، 2 عمود بلفة في نفس المكان، وبعدين في العمود الأولاني هنا بعمل سلسلة عمود ب3 مرات بالشكل ده. بكده أنا عملت الوحدة بتاعتي بالتناقص بتاعها بالشكل ده، وعملتها ممكن تتعمل كشال، ودي تبقى بداية الشال ونهاية الشال بالشكل ده. تمام. طبعا انا الخيط بتاعي خيط قطن خفيف. تمام. زي ما قلت لكم في الفيديو بداية الفيديو ان الجزء ده عمل 20 جرام، 21 بالظبط، وهوزن لكم الجزء ده كمان عمل 23 جرام. تمام. يعني الزيادة اللي بنعملها بالجرامات بسيطة جدا. تمام. ادي شكل الشال بتاعي اهو. طبعا اللي حابب يبقى شال، اللي حابب يبقى رنر، اللي حابب يبقى مفرش سرير بتعمليه انتي كمفرش، وفي الاخر خالص بتعملي الاجزاء دي ككورنيش للمفرش. هيبقى شكله حلو قوي ورقيق جدا. بصوا الجمال لما يكون نهاية المفرش على السرير بيبقى بالشكل ده، تبقى الجزء اللي نازل من السرير بيبقى عامل زي مثلثات كده، تبقى شكلها جميل جدا. طبعا الناحية التانية برضو لو حابين برضو بتعملوا الناحية التانية لو عملتيه شال. تمام. لو حابة تعمليه شال فانت بتعمليه من ناحيتين، هتعمليه من ناحية واحدة برضو مفيش مشكلة. يبقى انا كده اخدت الجزء بتاع الغرزة واتعلمناه مع بعض، وجزء كمان نهاية الغرزة وتعلمناه مع بعض. فاضل لنا جزء واحد اللي هو التطريز الخارجي للشال او المفرش، اللي انت ممكن تعملي تطريز خارجي ليه، هيبقى شكله برضو رائع. ولو حابة زي ما هو كده برضو هيبقى حلو. بس انا هخلي التطريز في الفيديو الجاي بإذن الله علشان ما اطولش عليكم. كفاية كده الفيديو الاساسي كان طويل، والفيديو ده عشان بالتفصيل والغرزة خطوة بخطوة عملناها مع بعض فطول معانا. هنتقابل بإذن الله في الجزء الأخير وهو التطريز الخارجي والأخير للمفرش أو الشال اللي حابينه تعملوه. تمام. نتقابل على خير، ومع تحياتي جيهان أنصاري.